سلام عليكم. أقدم يوم جزء الثاني إمنيات موسم خريف عام 2026. Jitos kun wa Ramune bin no Naka Part 2. عنوان عربي. ميلينيوم كوني الياباني رامون ميل الجزء 2. قصة. يبدو أن ساكو تشيتوسي يعيش حياة مثالية في المدرسة الثانوية، فهو يتمتع بشخصية جذابة للغاية، وثقة عالية بالنفس، وودود بطبيعته، ما يجعله الشخص الذي يعجب به الآخرون. لكن شعبيته لها تبعاتها، فليس الجميع ينظر إليه بعين الرضا، وتلاحقه همسات السخرية أينما برز. بالنسبة لساكو، الحياة البائسة أسوأ من الموت، وهو اعتقاد يدفعه للحفاظ على سمعته المثالية. في بداية سنته الثانية، يطلب منه معلمه مساعدته في إعادة زميل له انقطع عن الدراسة. كان ساكو يأمل في البداية بحل الأمر سريعا، لكنه يكتشف أن كنتا يامازاكي، المنعزل عن العالم، يكون له ازدراء واضحا ولكل ما يمثله. فبدلا من ذلك، يكشف طلب بسيط عن الفجوة بين من يعيشون في دائرة الضوء ومن لم تتح لهم فرصة للتألق. وسط نظرات الترقب من أولئك الذين يعجبون به ويحتقرونه في آن واحد، يسير ساكو على حافة دقيقة بين الصدق والتصنع، باحثا عن المعنى الحقيقي للعيش بجمال في عالم لا يرى إلا المظاهر. Hyoken no Majutsushi ga Sakai wo Subaru 2. عنوان عربي. ساحر المظاهر يجوب العالم. موسم الثاني. قصة. بصفته أول شخص من عامة الشعب يلتحق بأكاديمية أرنولد المرموقة للسحر، يواجه راي ويت ازدراء فوريا من بعض الطلاب المنحدرين من طبقة النبلاء. لكن ما يجهلونه هو أن راي هو الساحر الشهير ذو النصل الجليدي، البطل الذي قاد البلاد إلى النصر في حرب سابقة، وأحد أقوى 7 سحرة على قيد الحياة. ورغم مكانته الأسطورية، لا يتمنى راي شيئا أكثر من عيش حياة مدرسية عادية لم يعشها قط. وسرعان ما يكون راي صداقات مع بعض الطلاب الأكثر نفوذا بفضل طبيعته اللطيفة والودودة. لكن لسوء الحظ، مع بدء تحركات ذوي النوايا الخبيثة، قد لا يجد راي خيارا سوى استخدام قوته الحقيقية للحفاظ على الروابط التي تجعل حياته الجديدة جديرة بالعيش. Yase no Last Boss ga Arawareta. Second Season. عنوان عربي. لقد ظهر شبح ميت بري. موسم الثاني. قصة. لوفاس مافال، الطاغية ذات الأجنحة السوداء، كانت الفاتحة العظيمة التي وحدت عالم إكسغيت في دولة واحدة. لم ينتهي عهدها، الذي يفترض أنه عهد رعب، إلا عندما نهض 7 أبطال لإسقاطها، منهين بذلك الحدث الذي يقوده اللاعب بنهاية مظفرة، أو هكذا ظن اللاعب الذي يتقمص شخصية لوفاس حتى استدعته رسالة غريبة من إلهة إكسغيت إلى عالم اللعبة. يستيقظ اللاعب فجأة في جسد لوفاس بعد 200 عام من هزيمتها، ليجد إكسغيت على حافة الانقراض على يد ملك الشياطين. الآن، عليه أن يجوب العالم بشخصية لوفاس ليجد أكثر رعاياها ولاء، النجوم السماوية 12، ويكتشف سبب استدعائه. Tensai Shida Deseiho wa. Seiyou Daru Koto wo Hitakakusu. عنوان عربي. القديسة العظيمة المتجسدة، وحقيقة كونها قديسة، فيغونان. قصة. لطالما حلمت فيا بأن تصبح فارسة. ولدت في عائلة من الفرسان، وهي الأقل موهبة بينهم، لكنها ما زالت تتشبث بأملها وتتدرب بكل ما أوتيت من قوة. عندما يحين اليوم الذي ستقتل فيه شيطانا صغيرا وتثبت جدارتها، تجد نفسها وجها لوجه أمام تنين. إصابة مميتة تجعل حياتها تمر أمام عينيها. وتتذكر فجأة حياتها السابقة، عندما كانت قديسة قوية في عصر غابر هزمت ملك الشياطين. انتهت تلك الحياة بألم بسبب هويتها،
مما جعلها تخشى أن تصبح قديسة مرة أخرى. الآن وقد أعيد إحياء سحر حياتها السابقة، قد تصبح فارسة أقوى مما كانت تحلم به، إن استطاعت البقاء على قيد الحياة لفترة كافية. سيتوكاي مو أنا ورو. عنوان عربي. توجد ثغرات في مجلس الطلاب أيضا. قصة. أومي ميزونوي طالب في السنة الأولى بأكاديمية فوجيناري المرموقة، متفوق في الأدب الياباني، لكنه يعاني بشدة في العلوم لدرجة أن فرصه في التقدم الدراسي مهددة. أملاً في تحسين سجله الأكاديمي، ينضم إلى مجلس الطلاب ليجد نفسه محاطاً بمجموعة من الشخصيات غريبة الأطوار، رئيس جذاب لكنه خجول سراً، وأمين صندوق لطيف لكنه مهيب، وفتى مشاغب لطيف، وسكرتيرة صغيرة تشبه قطة ضالة. وسط دوامة من الحياة اليومية الفوضوية، ستصبح أيام أومي الدراسية أكثر غرابة، وأكثر حيوية. Magic Knight Rayearth 2026. عنوان عربي. ماجيك نايت رايارث 2026. قصة. 3 فتيات في المرحلة الثانوية، هيكارو شيدو المتحمسة، وأومي ريوزاكي المتغطرسة، وفوهوجي الرقيقة، التقينا للتو في برج طوكيو عندما سمعنا نداء استغاثة سحبهن إلى عالم آخر. سرعان ما استقبلهن غورو كليف، رجل يبدو أصغر من عمره، وأخبرهن أنهن فرسان السحر الأسطوريون الذين استدعتهم الأميرة إيميرود لإنقاذ هذه الأرض السحرية المعروفة باسم سيفيرو. بينما وجدت هيكارو الأمر مثيرا، أرادت أومي وفو العودة إلى عالمهما. لسوء حظهن، أوضح كليف أنهن لا يستطعن العودة إلى ديارهن حتى ينقذن سيفيرو ويطردن الوحوش التي تعيث فيها فسادا. وللقيام بذلك، عليهن إنقاذ الأميرة إيميرود من براثن اللورد زاغات القوي. ولكي يتمكن من مواجهته، يجب عليهن إحياء كائنات غامضة تدعى آلهة الروني. بينما يمنح كليف الثلاثي دروعا وقوى سحرية، يهاجم أحد أتباع زاغات، ممن يجبر المعلم على إرسال الفتيات إلى صانعة الأسلحة بريسيا والمرشدة موكونا الشبيهة بالأرنب، واللتان ستزودانهن بمزيد من المعدات لرحلتهن. ورغم أن الطريق لا يزال طويلا، ستثبت هيكارو وأومي وفو أنهن يمتلكن ما يلزم للارتقاء إلى مستوى ألقابهن كفارسات سحريات وإنقاذ سيفيرو. Yozakura Sanchi no Daisukusen 2nd Season Part 2. عنوان عربي. أزهار الكرز الليلية، الخطة العظيمة موسم الثاني جزء الثاني. قصة. استقر تايو أسانو في حياته المهنية بعد زواجه من عائلة يوزاكورا، عائلة التجسس. ورغم أنه لا يزال يكافح للسيطرة على الصلاحيات التي منحته إياها زوجته، موتسومي يوزاكورا، إلا أنه يعمل بجد لإنجاز المهام جنبا إلى جنب مع إخوته الجدد. بعد القضاء على منظمة تانبوبو، يتفق تايو وعائلة يوزاكورا على رعاية الطفلة أي البالغة من العمر 6 سنوات، والتي كانت إحدى ضحايا تجارب تانبوبو. لكن سرعان ما تبدأ صحة تايو بالتدهور بسبب دماء يوزاكورا التي تجري في عروقه. يحلم تايو بأن رئيسة العائلة الأولى، إتسوبومي يوزاكورا، تكلفه بمهمة جديدة. قتلها. ولتحقيق ذلك، سيتعين عليه معرفة المزيد عن عائلته الجديدة، وأن يصبح جاسوسا من الرتبة الفضية، وأن يبذل قصارى جهده للنجاح ومواصلة حماية عائلته. سايرن. عنوان عربي. سايرن. قصة. أخيها يوشينا طالب واثق من نفسه في المرحلة الثانوية، يساعد الآخرين مقابل أجر. في طريق عودته من عمله، يعثر على بطاقة اتصال غريبة تحمل كلمة سايرين في كشك هاتف، فيقرر الاحتفاظ بها دون أن يدرك غايتها. في اليوم التالي، يكتشف أغيها أن زميلته ساكوراكو أمامية تحمل نفس البطاقة. عندما يستفسر منها، تطلب منه ساكوراكو إنقاذها، معلنة بذلك بداية متاعبه. يصاب أغيها بالحيرة من ملابسات هذا اللقاء، ويدرك أن هناك خطبا ما عندما تختفي ساكوراكو. في محاولة منه لمعرفة ما يحدث،
يقرر الاتصال بالرقم الموجود على البطاقة، فيطرح عليه صوت غامض سلسلة من الأسئلة، تنتهي بسؤال أخير مبهم: هل تريد الذهاب إلى سيرين؟ هكذا تبدأ مشاركة مراهقين في لعبة حياة أو موت في عالم غريب تسكنه وحوش تدعى تابو. بعد أن منح الثنائي القدرة على استخدام قوى نفسية تعرف باسم PSA، يقاتلان للعودة إلى المكان الذي يعتبرانه موطنهما. دومو سوكي ناهيتوني هوريغو سوريو رئيس ريتاماهو دايزو. عنوان عربي: مرحبا، أنا ساحرة، طلب مني شخص أحبه أن أصنع جرعة حب. قصة: في أعماق الغابة، يقع كوخ دافئ وبسيط على ضفاف البحيرة، يأوي ساحرة غامضة ومخيفة. في الحقيقة، هي شابة جميلة تدعى روز، تعلمت فن صناعة الجرعات من جدتها الحكيمة. تقدر روز حياتها المنعزلة، لكن قلبها ينبض بالحنين إلى فارس وسيم رؤته ذات مرة، السير هاريج عزم. ل4 سنوات، ظلت مشاعر روز تجاه هاريج حاضرة، لكنها لم تستطع التعبير عنها، فالساحرات يعشن بمعزل عن شؤون البشر، ولا ينتمين إلى أي بلد أو رجل. لذا، عندما يظهر هاريج فجأة على عتبة بابها باحثا عن جرعة حب، تفاجأ روز وتكسر قلبها. على الرغم من أن امرأة أخرى قد أسرت قلب الفارس النبيل، تقرر روز مساعدته. لكن قبل تحضير الجرعة، ترسل روز هاريج في سلسلة من المهمات الغريبة للحصول على كل مكون، على أمل تأجيل ما لا مفر منه ولاستمتاع بوقتهما العابر معا. ما هو شوجو إيكوساي كيكاكو ريستارت؟ عنوان عربي: خطة تدريب الفتاة السحرية، إعادة التشغيل. قصة: عادت اللعبة المميتة. مرة أخرى، اجتمعت 16 فتاة سحرية لخوض تحد بالغ الخطورة. كل 3 أيام، ينقلهن هاتفهن السحري إلى محاكاة شبيهة بألعاب تقمص الأدوار، حيث يتعين عليهن التعاون لمحاربة الأعداء وحل الألغاز وجمع الحلوى السحرية للتقدم. جائزة مذهلة قدرها 10 مليارات تنتظرهن في النهاية، ولكن فقط لمن يوجه الضربة القاضية. مع وجود هذه الجائزة المغرية على المحك، لن يمر وقت طويل قبل أن تنقلب الفتيات على بعضهن البعض، وإذا انخفضت نقاط صحتهن إلى الصفر، فستكون خسارة اللعبة أهون همومهن. تيوران ريشو ني ليستون، بيوجاكو ريشو ني تنسي شيتا كاميغوروشي نو بوجين نو كيري نارو ماسوروكو. عنوان عربي: نيا أشتون، الشابة المختلة عقلياً، الملحمة الرائعة والفريدة لمحاربة قاتلة للآلهة تقمصت جسد نبيلة واهنة. قصة: على فراش الموت، تبدو نيا لستون الصغيرة وكأنها على وشك الموت، مستسلمة لمرضها. لم يفقد والدها الأمل، فبحث بيأس عن علاج حتى في أكثر الأماكن غموضاً، ما أدى إلى ظهور رجل ملثم يدعي قدرته على مساعدتها في التخلص من حالتها. لكن بدلاً من شفائها، زرع الرجل الملثم روح بطلة راحلة لم تهزم في معركة واحدة في جسد الفتاة النحيل. منحت نيا فرصة ثانية للحياة، وهي مصممة على استعادة قوة جسدها الجديد باستخدام تقنية تعرف باسم تيشي، لاستهداف المرض والقضاء عليه من جذوره. ومع انتقال شغفها بالقتال معها، تتوق نيا للعودة إلى استكشاف العالم. إلا أن روح البطلة المضطربة تتوق إلى إيجاد خصم جدير بهزيمتها في ساحة المعركة، ممن يثير الفوضى أينما حلت. تورو أنبونو أيتم. عنوان عربي: جانب مظلم معين. قصة: في مدينة الأكاديمية، حيث تعد القدرات الخارقة جزءاً من العلوم اليومية، يحافظ على سلام المدينة قوة خفية: الجانب المظلم. من بين العملاء السريين، وحدة أيتم، النخبوية المكونة من 4 أعضاء. بفضل قدرات ريكو تاكيتسوغو في التتبع، وخبرة فيريندا سيفيلون في المتفجرات، ودفاع سايائي كينوهاتا المنيع، وقوة شيزوري موغين الهائلة كواحدة من 7 من ذوي القدرات الخارقة من المستوى الخامس في مدينة الأكاديمية، يتنقلون في أعماق المدينة،
وينفذون مهاما سرية لا تتصدر عناوين الأخبار. ومع تطور مهمتهم الأخيرة، يتحرك الفريق بدقة متناهية، غير مدركين أن أفعالهم تمهد الطريق لمأساة ستختبر روابط الثقة والصداقة والبقاء على قيد الحياة في ظلام مدينة الأكاديمية القاسي. ميزاميتيرا سايكو سوبيتو أوتشو سانموتشي داتانود، إيكوديت ميزاشايت يوهيتو شايت جيوني إيكيتاي. عنوان عربي. استيقظت وأنا أمتلك أقوى المعدات وسفينة فضائية، لذا أريد أن أعيش بحرية كمرتزق وأطمح إلى امتلاك منزل مستقل. قصة. كان ساتو تاكاهيرو موظفا عاديا ولاعبا هاويا لألعاب الفيديو، إلى أن استيقظ ذات يوم على متن سفينة فضائية، سفينة تشبه بشكل غريب مركبة من لعبة إطلاق نار فضائية مفضلة لديه. مع سفينة مجهزة بأحدث التقنيات، وطاقم مليء بالجميلات، وعالم خيالي رائع لاستكشافه، سيستغل حظه السعيد على أكمل وجه ويصنع الحياة التي لطالما حلم بها. ماجيكال إكسبلورر. عنوان عربي. المستكشف السحري. قصة. بعد أن تجسد بطلنا في شخصية من لعبة الإثارة الأسطورية، المستكشف السحري، سرعان ما يكتشف أنه قد تم اختياره ليكون الشخصية الجانبية التعيسة بدلاً من بطل اللعبة الوسيم. لا داعي للقلق، فمع معرفته الواسعة باللعبة وبعض الحيل، سيفعل كل ما يلزم للفوز بقلوب بطلات اللعبة والظهور كأكثر الطلاب تميزاً في أكاديمية السحرة. شيوتيونو ساتو، سانجا أورني داي كاماي. عنوان عربي. ساتو، سان عديمة القلب لطيفة معي فقط. قصة. تعرف كوهارو ساتو بين زملائها في الصف باسم الزهرة المنيعة، فهي فتاة باردة ومنعزلة، ورفضها للابتسام يبقي الجميع على مسافة منها. لكن سوتا أوشيو يكتشف سر ساتو بالصدفة في مقهى عائلتها. يتضح أن ساتو، سان الجليدية، هي في الواقع فتاة خجولة للغاية وخرقاء، حتى أنها تجد صعوبة في أبسط الأمور، مثل تصوير الحلويات لصفحات المقهى على مواقع التواصل الاجتماعي. وبفضل حبهما المشترك للكاميرات والحلويات، تتقلص المسافة بينهما تدريجياً. تروي هذه الكوميديا الرومانسية الساحرة قصة شخصين يعانيان من صعوبات اجتماعية، وهما يستكشفان مشاعرهما في قصة حلوة ومؤثرة. Temple. Item no Chikara. عنوان عربي. تيمبال، قوة العنصر. قصة. شين يونغ وو، المعروف أيضا باسم جريد، رجل تعيس الحظ في حياته ولاعب مبتدئ في لعبة الواقع الافتراضي الشهيرة ساتسفاي، يعثر على قطعة أثرية قوية تكسبه لقبا أسطوريا نادرا، خليفة باغما. أصبح الآن حدادا ماهرا قادرا على صناعة أسلحة فريدة وتجهيز نفسه بأقوى المعدات في اللعبة. يعزم جريد على استخدام قدراته الجديدة لتحقيق الشهرة والثروة، ولكن مع بدء وجوده نفسه في إثارة المشاكل في ساتسفاي، يدرك أن الحياة كشخصية أسطورية قد تكون أكثر مما كان يتوقعه. Shuiro no Kamen. عنوان عربي. قناع قرمزي. قصة. القناع يجلب الكوارث. القناع يتلذذ بالقتل. القناع له إرادة خاصة به. بيلي، تاجر أقنعة متجول، يمتلك القدرة على صنع أقنعة غامضة تمنح مرتديها قوة فريدة. في مدينة يلفها جو غريب، يلتقي بالسونا، فتاة صغيرة غامضة. ومع انكشاف الأسرار ونشوء الصراعات الداخلية، يخطو فتى صغير خطواته الأولى نحو الأمام. انغمس في عالم خيالي مثير لمعركة الأقنعة. Yuaki Max Reiju Nanoni, Ratsuwan Kanyakushisama no Cake Enai Nari Shirmata. عنوان عربي. على الرغم من كونها فتاة خجولة للغاية، إلا أنها في النهاية غامرت بالزواج من خطيبها الماكر. قصة. ولدت من جديد كابنة شريرة في لعبة أوتومي ذات طابع رومانسي متعدد الشخصيات. بعد إصابتها بحمى شديدة في سن العاشرة،
تذكرت بيا روكويل فجأة حياتها السابقة كطالبة جامعية في اليابان. لكن بعيداً عن سلوك طريق الشر، كل ما تريده هذه الفتاة الخجولة هو استخدام معرفتها التي اكتسبتها خلال دراستها العليا للحصول على شهادة الدكتوراه في علم الأحياء القديمة. هدفها الأسمى هو أن تصبح فتاة عادية، وأن تنقب عن الأحافير، وتبني متحفاً، ثم تصبح أمينة متحف. لذا، وللهروب من طريق الشر وتجنب ترحيلها من قبل خطيبها خلال حفل التخرج، قررت بيا تجنب الألم والحزن القادمين وطلبت فسخ خطوبتها من روفوس، نجل رئيس الوزراء. لكن هل سيسمح لها خطيبها الماكر بالرحيل بهذه السهولة؟ FX Senshi Kurumi-chan. عنوان عربي. محارب FX كورومي-تشان. قصة. عندما تقدم والدة فوكوغا كورومي، طالبة المرحلة الإعدادية، على الانتحار بعد خسارتها 20 مليون ين في تداول العملات الأجنبية، تقسم كورومي على استعادة أموال والدتها قائلة: سأستعيدها بسهولة. والآن، بصفتها طالبة جامعية، تحقق حلمها بالبدء في عالم تداول العملات الأجنبية، غير مدركة أن هذا العالم الذي دخلته للتو قد ينقلب رأسا على عقب في لحظة. إنها قصة لطيفة ومثيرة، تشرح فيها المصطلحات التقنية من خلال تقلبات السوق المشوقة، حيث يرتفع الرسم البياني وينخفض، وتزداد الأحداث سخونة مع ظهور شخصيات مغامرات التداول المميزات. ياسوكو تاكاني، وموتشيكو كوغاني، وميبوكي ياماشي. هل تستطيع كورومي وصديقاتها النجاة من هذا العالم المفعم باللحظات المثيرة والخسائر غير المتوقعة؟ Diamond No Ace. Act 2 Second Season Part 2. عنوان عربي. دايموند نو اس، الفصل الثاني، الموسم الثاني، الجزء الثاني. قصة. ملعب كوشين المقدس هو ملعب الأحلام، حيث تتحقق طموحات لاعبي البيسبول في المدارس الثانوية. بعد فوزهم ببطولة الخريف العام الماضي، حصل فريق البيسبول في مدرسة سيدو الثانوية أخيرا على حق المنافسة هناك لأول مرة منذ 7 سنوات. بعد بطولة الربيع، تلوح في الأفق معركة تحديد أفضل فريق في البلاد، بطولة كوشين الصيفية. مع اقتراب موعد اعتزال لاعبي السنة الثالثة بعد البطولة الصيفية، يتعين على الفريق دمج خبرة اللاعبين المخضرمين وإمكانيات اللاعبين الجدد للتغلب على خصوم مألوفين وجدد على حد سواء والفوز باللقب الوطني المرموق. في هذه الأثناء، لا يزال الرامي جون سوامورا مصمما أكثر من أي وقت مضى على الحصول على القميص رقم 1 وانتزاع مركز النجم من منافسه اللدود ساتورو فورويا. بينما يستعد الفريق لأكبر تحد له حتى الآن، يواصل سوامورا وفورويا كفاحهما لقيادة فريقهما إلى المجد وأن يصبح نجم اللعبة، نجم الملعب الحقيقي. Hotel Inhumans Second Season. عنوان عربي. فندق إنهيومنز الموسم الثاني. قصة. إيكورو هوشي وسارا هايزاكي هما موظفا الاستقبال في فندق إنهيومنز، وهو فندق مخصص للقتلة المحترفين. يلبيان جميع طلبات نزلائهما، دون أن ينطق بكلمة لا. بينما يتخصص إيكورو في البحث عن خلفيات عملائهما ومهنهم، تحمي سارا الفندق بمهارات تضاهي مهارات رواده. مع ذلك، ورغم تقديمهما كل خدمة يمكن تخيلها لهؤلاء القتلة، يكره إيكورو من يقتلون من أجل المال، ويصرح يوميا بأنه سيستقيل من وظيفته. لكن كلما زاد عدد الطلبات التي يلبيها هو وسارة نيابة عن نزلائهما، كلما اكتشف إيكورو الجانب الإنساني غير المتوقع في هؤلاء القتلة. مع كل لمحة عن حياة ودوافع من يمتهنون القتل، يدرك أن القتلة ليسوا مختلفين عنه أو عن سارة كثيرا. تانك تشير. عنوان عربي. كرسي تانك. قصة. تتولى شيزوكا أخطر مهام القتل، لكنها ليست من يقوم بالقتل، بل شقيقها ناجي، وهو قاتل قوي تلقى رصاصة لحماية أخته، ممن أدخله في غيبوبة وأجبره على استخدام كرسي متحرك.
مع ذلك، اكتشفت شيزوكا مفتاح إيقاظ شقيقها. يجب أن يواجه نية القتل. وهكذا تبدأ رحلة تعاف عنيفة، يخوض خلالها معارك ضد أخطر الأعداء. سويهو سريتا تشيت فويو ميجوتسوشي وكيماما سيكون ليفو أو كاسورو أور وبوكي ديك ياناكو أرايورو مونوني كيوكا بوينت وفويو ديكي روشي أور نو إيشي دي إتسودي موكوكا وكايجو ديكي روكيدو نوكوتا هيتو تاتشي دايجوبو. عنوان عربي. ستدمر خدعة الدمج السحرية التي تم الكشف عنها حياتك الثانية. لا أستطيع فقط إنشاء نقاط حمى في الأجسام الطائرة، بل يمكنني أيضا إحداث أضرار لا حصر لها باستخدام أحجاري. هل الأشخاص الباقون بخير؟ قصة. يطرد رين الساحر الذي يقوي المعدات بسحره فجأة من نقابته، لمجرد أن جميع معدات النقابة قد تم تحسينها بما فيه الكفاية. يستشط رين غضبا من هذه المعاملة العبثية، فيقرر استعادة كمية المنى الهائلة التي أنفقها على معداتهم. عندما يوجهها ببساطة إلى سيف نحاسي عشوائي، يتحول إلى سلاح خارق بقوة 10,000 نقطة تحسين. بدون أي خبرة قتالية، لكن مسلحا بسحر قادر على تحويل أي شيء إلى معدات فائقة القوة، ينطلق هذا الساحر ليتمتع بحياة جديدة خالية من الهموم كمغامر. هاشتاغ زومبي ساجا شيتماسو. عنوان عربي. أبحث عن فن الزومبي. قصة. تدور أحداث القصة في عالم أصيب فيه 9% من البشرية بمرض فتاك شديد العدوى، ثم عادوا إلى الحياة كزومبي مهاجمين. مرت 13 عاما على اليوم الأحمر الذي شهد انهيار المجتمع. يعيش البشر الناجون الآن بعيدا عن المدن الكبرى، ولا يزالون يأملون في استعادتها يوما ما. جيل جديد كليا يجهل عالم ما قبل اليوم الأحمر، يشق طريقه نحو الاستقلال. تبدأ القصة عندما تهرب آكي التي لا تتذكر شيئا عن العالم قبل سقوطه من قريتها مع صديقيها المقربين هارو وناتسوكي بحثا عن والدها المفقود. وبينما يغامرون في العالم الخارجي، يجدون أنفسهم محاصرين بالزومبي من كل جانب. وفي طريقهم، ينقذون يو وساكورا ويلجؤون إلى متجر لأدوات تحسين المنازل. يعيدون تنظيم صفوفهم، والآن يبدأ الهجوم المضاد. سيكي سايكو نو ماهو هاجيمي ماشيتا. عنوان عربي. لقد أصبحت أقوى ساحرة في العالم. قصة. عندما تظهر لورونا قدرة عديمة الفائدة تماما، توصم بأنها مصدر إحراج لعائلتها وتطرد من المنزل. بلا مال أو طعام، تكاد تصل إلى الحضيض. لكنها تكتشف فجأة كيفية استخدام مهارتها التي يفترض أنها عديمة القيمة من رتبة SSS الإنترنت. هذه الموهبة الخارقة تمكنها من جمع كمية غير محدودة من العناصر القيمة والحصول بسهولة على معدات نادرة. مسلحة بمعرفة خارقة، أصبحت لورينا حرة في فعل ما تشاء. لو أنها فقط تستطيع فهم معنى أيلين فاو جينسو سويكودن. عنوان عربي. هامش الماء الخيالي. قصة. بطل قصتنا وصديقه جوي عضوان في لواء شباب وحيد القرن، الذي شارك في نزاع حدودي طويل الأمد بين مملكة المرتفعات ومدينة جوستاون. قبل بضعة أشهر، وقع اتفاق تسوية بين الطرفين اللذين شعرا بالسعادة لانتهاء القتال. إلا أن نيران حرب جديدة ظلت مشتعلة تحت وطأة السلام المؤقت. شينها زيرو نو ميجامي سماتو هاجيميرو إيسيكاي كورياكو. عنوان عربي. بدء غزو عالم آخر مع إلهة ليس لديها أي أتباع. قصة. يموت ماكوتو تاكاتسوكي، طالب المرحلة الثانوية ومحب ألعاب الفيديو، في حادث ويستيقظ في عالم آخر بجانب زملائه. لكنه لا يكتسب أي قدرة خارقة، فيقرر أن يصبح متدربا سحريا. ثم تظهر أمامه نواة، إلهة صغيرة، وبعد أن تتوسل إليه، يقرر أن يكون أول مؤمن بها. يصبح أضعف فتاة في الصف الأقوى إلى جانب الإلهة الصغيرة في هذه القصة الخيالية من عالم آخر.